मसू मोहम्मद अवैस अहमद से कि वो तशरीफ़ लाए और अपने ख्यालात का इजहार फरमाए। मोहम्मद अवैस अहमद, खामिसा BS। अल्हम्दुलिल्लाह अल्लज़ी मन्ना अलैना बिल इस्लाम वल पाकिस्तान वस्सलातु वस्सलामु अला नबिय्यिना मुहम्मदिन व अला आलिहि व अस्हाबिहि। अम्मा बअदु फअऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا بلدا آمنا صدق الله العظيم. رئيس الحفلة الميمونة وأساتذتي الكرام وإخواني الطلبة، قبل كل شيء أحييكم بتحية الإسلام الخالدة ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيها المستمعون الكرام، اليوم نجتمع معا للاحتفال بيوم استقلال باكستان، وهذه المناسبة العزيزة تجدد في قلوبنا حب الوطن. إن الوطن هو مكاننا الأم، مكاننا الذي ننتمي إليه ونشعر بالانتماء والفخر. أحبتي في الله، تحكى تاريخ باكستان قصة ملهمة عن كفاح شعبها من أجل الحرية والاستقلال واستعارة كرامته وهويته الوطنية. إن قلوبنا مليئة بالاحترام والقدر للشهداء الذين قدموا الأضحيات الجسام لبناء هذا الوطن والحفاظ عليه. باكستان تحمل في جنباتها جمال التنوع والتراث الثقافي الغني. إنها أرض الفن والأدب والمعرفة. لقد تعلقت قلوبنا بهذه الأرض ونحملها دوما في عمق أفئدتنا. لن يكون هناك وطن بلا شعبه، فأنتم هم الروح الحية لباكستان. إن الوقوف معا وتعزيز روح المحبة والتعاون بيننا يساهم في تعزيز القوة والوحدة والاستقرار. أحبتي في الله، دعونا نحتفل بيوم استقلال باكستان بتجديد العهد بالعمل المشترك لبناء وطننا وتعزيز قيم الشامع والاحترام والعدالة الاجتماعية. دعونا نضع باكستان في قلوبنا كنموذج للتفاني والإصرار في بناء مستقبل أفضل للأجيال القادمة. نتعاون معا لبناء مستقبل باكستان المشرق، فنحن شعب واحد يجمعنا الهدف النبيل لتحقيق التقدم والازدهار. في يوم استقلال باكستان نجدد العهد بتعزيز روح المحبة والوحدة، ونعمل جنبا إلى جنب لتجاوز التحديات وبناء مجتمع يعتمد على العدل والمساواة. نزع الوطن في قلوبنا دوما ونعمل بكل جهد للحفاظ عليه وتعزيز الانفتاح والالتزام بين أفراد المجتمع. أحبتي في الله، فلنحتفل بيوم استقلال باكستان ونتعهد بالعمل معا من أجل الوحدة والتقدم والازدهار لهذا الوطن على قلوبنا. وأخيرا أقول قول الشاعر: علينا لك الإسعاد إن كان نافعا، علينا لك الإسعاد إن كان نافعا، بشق قلوب لا بشق جيوب. فرب كئيب ليس تندى جفونه، ورب ندي الجفن ليس كئيب. والسلام.